اصدقائي متابعين عشاق السيارات، معانا بقى النيسان ماجنايت. الناس اللي استلمت، يعني انا قلت لكم عرض خاص ان اللي حابب ان هو يجي يجرب العربيه عندي تيست درايف مني انا مجاني، ييجوا يتفرج. وطبعا الناس ما شاء الله يعني ابتداء والله من 8 صباحا لحد الساعه 2 بالليل، وناس رايحه جايه تجرب في العربيه، وصورت معاهم كتير. بس طبعا مش كل شويه هنزل لكم فيديو، هحاول ان انا اجمعهم في فيديو مجمع وافرجكم على انطباعات الناس كلها. العربيه دي استاذ احمد يعني صديقنا ومتابع لينا، ولكن طبعا هو مش حابب ان هو يظهر عشان هو طبيعه شغله ان هو ما ينفعش ان هو يظهر على الميديا. ولكن هو اشترى العربيه دي تاني فئه. اشتريتها بكام يا استاذ احمد؟ اشتريتها ب 848 اللي هو بالسعر بالسعر الرسمي الرسمي. من طب اشتريتها منين؟ من هنا من دمياط الجديدة، من نيسان دمياط من نيسان الجديده. دمياط الجديدة تمام، اللي هو جنب السي بي. جنب السي اي بي طيب فعلا. انا كنت وعدتكم ان انا هجيب لكم اسماء الموزعين اللي بيبيعوا بالسعر الرسمي، وهحاول انزلها لكم النهارده. المهم انا حابب دلوقتي افرجكم على تاني فئه اللي انا شايف انها حلوه قوي قوي بالسعر ده وكمالياتها حلوه قوي. يعني انا قعدت ادور ايه اللي ناقص فيها عن اعلى فئه، فسريعا كده هفرجها لكم. بص يا جميل، مبدئيا اللون الابيض فيها تحفه، مكبر حجمها عن عن اللون هنا اللون البني ده. اظن ان فرق الحجم باين قوي. خلاص. طيب فلذلك انا هحاول ان انا اجيب من الوكيل اللون الابيض ده نكمل الريفيو عليه. تقريبا الجنوط ال 16 اللونين موجودين. دي تاني فئه اللي هي ب 848. خلاص. طيب الفوانيس الليد هنا، العدسات موجوده، الراننج دي لايت الليد برضو موجود هنا، الفوجات الليد موجوده. جنب تمام. 360 الكاميرات ال 360 موجوده، الحساسات الخلفي موجوده. تمام. ليد امامي خلفي برضو موجود. طب هي ناقصها ايه بقى؟ فاهم. دلوقتي افرجك بقى الحاجات اللي هي البسيطه الفارقه. يعني الشنطه هي نفس الشنطه اهو، مفيش اي اختلافات خالص. انتوا كنتوا قلتوا لي لو تفتكروا، قلتوا لي ايه الفروقات ما بين الفئات، وهل الفروقات ما بين الفئات فرقه في اداء العربيه ولا لا. انا طلعت جربت العربيه بنفسي، مش مفيش اي فرق. الفرق اللي هنا بقى هتلاقي ايه، ان هنا ده قماش استوفه اهيت، واخد بالك، ودي الكراسي اللي ورا استوفه برضو. تمام اهي، مش جلد، ولكن استوفه جميله قوي والكراسي مريحه قوي. طيب من بره احنا معانا البصمه، المفتاح معاك. نعم اتفضل. معانا البصمه، المفتاح هو ما عدا ناقص بس الدواره من الخارجيه، زرار الدواره الخارجيه بس. استنى كده اشوف لك المفتاح التاني معايا اهو، ثانيه واحده اهو، كده المفتاحين اهو. خلاص. طيب بص كده جميل اهو، زر الدواره الخارجيه بس هو اللي ناقص هنا، بس ان انت تخلي الموتور يدور من بره. انما هي نفس الكاميرات، نفس الكاميرات ال 360، الاشارات في المرايات السوداء، السقف الاسود اللي هو التو تون. خلاص مفيش اي اختلافات. هنا بس هتلاقي ان بدل ما هو هنا جلد في اعلى فئه اللي ب 888، لا هنا في 848، فرق 40,000 جنيه، فرق برضو مش قليل. تمام. فرش بس هنا قماش، ولكن قماش مريح قوي، يعني انا ركبت عليه مريح. تمام. هنا برضو قماش مفيش جلد. هنا التابلو هعطيك تطعيم كده بالوان او تصميم تحسه مستقبلي شويه. تمام. هنا فتحات التكييف هي يعني هنا في المفروض في اعلى فئه في مثبت سرعه ومحدد سرعه، هنا محدد سرعه بس. خلينا ندور كده ونشوف اهو. نفس الشاشه بتاعت المعلومات هي في الباب بعد اذنك. تمام. التحكمات بتاعت الازاز الكهرباء تمام، التلاته تحكم عادي، والازاز بتاع السواق اوتوماتيك، يعني لمسه واحده ينزل اهو، لمسه واحده يطلع، ده الاوتو بتاعه. نفس التحكمات في المرايات ضم برضو. دي تاني فئه اللي برضو ب 848، مش ناقصها حاجه. بس زي ما قلت لك هنا محدد سرعه بس. يعني هنا كده هنلاقي مكتوب اهو ده منع الانزلاق، مالناش دعوه بيه. طيب اللي جنبه يعني فيها منع انزلاق اهو، محدد السرعه بس ان هو مفيش مثبت سرعه، ده اللي ناقصها. انما تحكمات الطاره كلها موجوده هنا يمين وشمال، نفس الشاشه. نفس الكاميرات احنا قلنا 360 اهو. تمام. لو رجعنا هنا ودوسنا هنا على زرار الكاميرا، هيروح جايب لك هنا الجنب اليمين اهو كامل، الكاميرا الخلفيه اهو والجنب اليمين. خلاص. تمام. التكييف بتاعنا هو بالظبط، مفيش اي اختلاف، نفس التكييف بالايونايزر. هو فرق بس ان هنا الدرج هنا مفيش فيه تبريد، يعني هنا الدرج المفروض بيبقى فيه تبريد، فاعلى فئه مفيش فيه تبريد هنا. المرايه برضو، المرايه دي المفروض ان في اعلى فئه بتكون مرايه بدون اطار. خلاص. والمفروض انها بتبقى تعتيم ذاتي، لا هنا تعتيم يدوي. شايفين انما التانية بتبقى فريمليس. خلاص. انما هنا كل حاجه زي ما هي، مفيش يعني
مفيش اختلافات، مفيش اختلافات تذكر. خلاص برضو ستارت ستوب انجن عادي. تمام. الطاره في اعلى فئه بتكون جلد، هنا مش جلد اهو، هحاول ان انا افرجكم كده. الطاره مش جلد، انما هنا هي نفس الطاره برضو بتطعيمات الوان، شكلها جميل وتقسيمتها حلوه. بالنسبه للاداء هو يعني ما فيش اي اختلافات في الاداء، يعني مش ما فيش عندك اختلافات في الاداء. خلاص. برضو بالنسبه للشاشه هي نفس الشاشه، وبرضو اندرويد اوتو، ابل كار بلاي، وايرلس. تمام. يعني ما فيش فيها اي اختلافات، هي نفسها اهو. يعني هي كده دلوقتي شبكه على الموبايل بتاع الاستاذ احمد. هنا البحر اهو قدامنا، وهنا المكان بتاعنا، وهنا الاشتراك بتاعه سبوتيفاي تقريبا ده. مم. تمام. يعني هي مفيش اي اختلافات خالص. طيب استاذ احمد، انطباعك ايه عن السعر؟ بصراحة العربية جميلة. تمام. أنا شايف إن هي فئة كويسة جدا. أنا شايف إن الفئة التانية دي بالنسبة لي أو بالنسبة لاحتياجاتي أفضل فئة. انا بالنسبه لي الفئه الثانيه دي عاطياني كل حاجه انا عايزها، ما عدا مثبت السرعه بس مش بالظبط، موجود. والليد موجود وكل يبقى حاجة. ثالث فئه هي هتبقى حلوه برضو. آه معاك. و هحاول اجيب لكم ثالث فئه برضو تتفرجوا عليها وعلى كمالياتها، وتبقوا عرفتوا الفرق ما بين كل الفئات. الفئه الاولى اللي يمكن للاسف ضايعه قوي، الفئه الاولى اللي هي بقى جنود تصات، فوانيس الاماميه هالوجين. مفيش فيها 360 برضو؟ مفيش فيها 360. لا، قرع قوي. اللي هي ب 788 دي اللي هي والجنط اول مش فئه. توتون برضو لا، الجنط اصلا حديد وراكب له تصاد. فهو اول فئه فاضيه قوي خلاص. برضو فيها 6 ايرباج ونظام ثبات الكتروني وكل حاجه، ده موجود في كل الفئات، بس ككماليات يعني. الفئه الثانيه دي تحفه، يعني 848 احنا قلنا صح؟ بالظبط. 848 وفيها كل حاجه انت محتاجها. بالنسبه لي انا كعصام ينقص معايا بس فقط اللي هو مثبت السرعه، انما الباقي كله موجود. فلذلك ثالث فئه برضو ممكن تبقى كويسه، اللي هي ب 868. مش محتاج انت اعلى فئه اللي ب 888 دي في حاجه، يعني احنا بنتكلم في نطاق 850. عربيه زيرو موديل 27، فيها 6 ايرباج، فيها عوامل امان كامله. ادائها انا شايف ان هو مرضي صحيح. بالنسبه للموتور اخباره الموتور ايه؟ لا جميل بصراحة، مقضي احتياجي جدا. مش شايف ان نشيط. فيه لا مش شايف ان طيب فيه اي الفتيس؟ مشاكل. فتيس برضو جميل جدا، مش حاسس باي مشاكل. تمام. انا ماشي العربية تقريبا 60 كيلو بنفسي، بس ما 60 كيلو. انت عارف انا ما ماشيها فيش. كام لحد دلوقتي؟ يعني لسه انا العربيه التجربة لسه ماشيها فيها. لحد دلوقتي 750 كيلو. ما شاء الله ما اه شاء والله الله هوريك العداد ما دلوقتي شاء الله. 750 كيلو. ومشيت بقى سفر وجوه البلد وكل حاجه، بس بحاول ان انا ايه، مستني لما اقول التجربه كامله علشان ما ابقاش بسبق الاحداث. بالظبط. خلاص. العربيه حلوه معاك المهم؟ الحمد لله الحمد لله، العربية جميلة وراضي بيها الحمد لله. و... وان شاء الله نشوف اكتر من نيسان يعني. ان شاء الله. ان شاء مبروك الله. عليك، الله يبارك اول فيك. ملك لنيسان يجي لي ويشرفني. انت اتفرجت على النيسان معايا يعني وقعدت تتابع؟ شفتها حضرتك وانت بتستلمها في العالمين تقريبا. ورحت بقى اتفرجت عليها نزلت في وكده. المعرض، كان لسه نازله حرفيا من على من على الكساح. الكساحه. فدخلت قلت اما اشوف شكلها ايه. قلت لها لا انا عايز احجز، وحجزت الحمد لله. مبروك عليك. تاني يوم كلمتني قالت لي هات فيها عربيه وتابعت جايه بقى بعد انت الفيديوهات بكره. بقى، قعدت تتفرج عليها؟ قعدت اتفرج. في حاجه من الفيديو؟ لا بامانه شايف الدنيا مش مبالغ فيها خالص. انا يعني ما بالنسبه بلغتش لي انا في اي حاجه انا لا قلتها العربيه ما محتاجه كانش في حاجه تتجرب. متفبركه يعني. لا العربيه محتاجه كويس. تتجرب عشان الناس كويس. تفهم فيها ايه. مبروك عليك يا استاذ احمد، الله يبارك ربنا يديك فيك. خير ويكفيك شرها يا رب، ونورتني. واول ملك اهوت لنيسان ماجنايت يجي ويشرفني في دمياط الجديده. اشوفكم باذن الله على خير في عربيات تانية كتير ولقاءات تانية اكتر، والسلام عليكم.